السلام عليكم، مرحبا بكم البنات في فيديو جديد مع اختكم امان. ان شاء الله يلقاكم فيديو بخير وبصحه يا رب العالمين. راني في Carrefour Échirolles، راح نوري لكم شي حوايج جابوهم البنات. جابوا هاد العجانه، جابوها تقريبا 50 اورو. ها هي، اي كبيرة البنات، فيها ال bol تاعها فيها 5 لتر. راكم تشوفوا فيها البنات، دايرينها 50 اورو. ها البنات، وجابوا هاد البنات تاع الجبن والشوكولا، راكم تشوفوا فيها. هادي شفتها في اكسيون هنايا، دايرينها 25 اورو. صح البنات صغيره، راكم تشوفوا 1.3 لتر. هاي البنات، وهذه لثمانية تاع الاشخاص، عم دايرينها 24 اورو، وهنايا دايرينها 50 اورو. البنات هذا راهم دايرينه كان 109، ردينه 69 اورو. راكم تشوفوا، نوريكم البنات باش تعرفوا. نجمو طيبوا فيه، ما هو four، تنجمو ديروا فيه كل شيء، وهايا تنجمو ديروا فيه les cakes، حتى تشوفوا فيه دجاجه. شوفوا البنات، راهم دايرينو 69 اورو، 70 اورو. غنشوفوا شنو ثاني، شنو جايبين منا. l'aspirateur شفناها الخطرة اللي فاتت، كانت لا هذه وحده جديدة البنات، كانوا دايرينها 209، دايرينها 149. ها هي aspirateur. وكاينه هذه اللي كيما هكا، كانت 189، دايرينها 139، ناقصينها 50 اورو، تما كاين زوج. كاينه هذه ال voiture صغيرة، voiture صغيرة، دايرينها 30 اورو. راكم تشوفوا، ها هي البنات، بصح مانيش عارفه شحال من عام بالضبط. المهم هي البنات، ولا ما نجبدها هاكا ولا نجبدها لكم نوريها لكم. ها هي، شوفوها البنات، دايرينها 30 اورو. بالنسبة وفيها زعما كيف نقولوا الفيلا تاعها، ها هي فيها هذا، فيها راهم دايرينها 30 اورو. شفت ثاني واحد اللعبة واحدة اخرى، هذه ثاني البنات دايرينها 23 اورو، 24. شوفوا البنات، زعما ال bébé باش يتعلم، aspirateur صغيرة. شوفوا هي كاع بهادي، هذه ثاني هكا دايرينها 28 اورو. راهم حاطين صوالح شابين بالنسبة للاطفال، راهم دايرين زعما des promotions. هذه نفسها راهم دايرين، هذه هكا دايرينها 74 اورو. bon هذه هي 80، هذه 80 سنتيم، هذه اللعبة. البنات هكا les valises راهم دايرينهم 39 اورو. هاد الكبار راهم باش نقول لك 25.6 لتر الطول، الاخر الطول تاعهم ارتفاع 54 سنتيم، والعرض 35، وهذاك الزاوية 20. كبار البنات، ممكن ترفد حتى ل 25 كيلو، راهم دايرينهم 39. وكاين الصغار والكبار، كاين زعما وهادو دايرينهم 29 اورو الصغار. هادو صغار، نقول لكم المقاس تاعهم 54 على 35 على 20. هما البنات جبتكم من جهة الملابس، راهم دايرين شي تخفيضات بغيتكم تشوفوهم. هاد السروال هكذا راهم دايرينو، البنطلون دايرينو 19 اورو، 20 اورو. شوفوا البنات ما شاء الله، تحت 8 سنين. وهذا هكا دايرينو 15 اورو، وهذا دايرينو 14 اورو. البنات هكذا دايرينها 12 اورو، شوفوا. وهادو هكذا دايرينهم 8 اورو. بوديات هادو هكا دايرينهم 20 نا 13 اورو، كانت 16 اورو، دينو 13 اورو. البنات فيهم كي شوميزي، لا هادي غير فيهم، هادي فيها غير هنا شوية لتحت هنا، شوف غير الديكور، ولا تزيد تغطي زعما تغطي تكون الولد كبير ولا البنت كبيرة ولا الولد، لانه يجوا البنات والولاد ها pour les filles pour les garçons. البنات هنايا هادو راهم دايرينهم 5 اورو. كانوا 20 ردوهم 16. عليكم كانوا دايرينهم 20 ردوهم 16. البنات شوفوا معايا باش نضم البنات. هادو هكا راهم دايرينهم 19 اورو، كانوا 31 ردوهم 19، يعني قريب راهم يديروا عليهم discount تخفيض 50%. كانوا 31 ردوهم 19. انا قلعته كاع هادوك بالضبط. هالي كل البنات، وفيهم المقاسات، ها فيهم XXL البنات، فيهم المقاسات. كاينه نظن غير في الموف، هاي كاينه غير في الموف. كاين هادي البنات راهم دايرينها هاكا تشوف 39 اورو. كاين هادي البنات شنو دايرينها البخي تاعها ولا نوريكم. هادي 59 موديل عليها discount، لا 59. هادي زعما بالقرمونه البنات، هادي الاولى ثاني فيها القرمونه. ها كاين les couleurs، كاين هادي لا هادي sans manches، هادي كانت 34 ردوها 30، ردوها 24. انا شوية نتخربط نولي نهضر ب l'anglais بعد نهضر بالعربية بالفرنسي معاكم. هذا 39. شوفوا البنات فيه جويبات هنايا، وكاينه هكذا هادي زعما دايرينها تو البنات، دايرينها 49. هذه كل بنات كبيرة بصح دافيه اكثر من الاخرى. شوفوا فيها هادو نوريكم وحده مبلعه، فيها قرمون وفيها كلشي. شوفوا البنات دايرينها 49، زعما تنفع في ذا البرد له جاي ان شاء الله. شوفوا والاخر تاعها شباب، زعما قاعد تشمخ ما تصرالها والو. دايرين هذا دايرينو 42. هادو وريتها لكم الخطرة اللي فاتت البنات، انا نبغي نوريكم اي شي حاجة جديدة. هادو تاني وريتهم، هادو ما وريتهمكمش هنايا. هادو دايرينهم 29. شوفوا البنات هادو للرجال، خاطر انا كي نبغي ندير فيديو ندير صوالح للرجال وصوالح للنساء، ماشي كاع غير النساء. نعرف عندكم خوت، عندكم بنات، اولاد، عندكم la famille تبغوا تشرو des cadeaux. كاين ناس يهودوا في ظل الشتا. هادي البنات تاني راكم نقول لكم شحال راهم دايرينهم، تخيلوا مش حاطين les prix، حاطين مش حاطين les prix البنات. البنات هذه هي دايرينها 69 اورو. شوفوا ما شاء الله، نحلها شوية باش تبان لكم. المهم فيها جويبات هذه تاع الرجال وفيها قرمونه وكل شيء. البنات هادو هكا كانوا دايرينهم 8 اورو، ردوهم 7 اورو، كانت 9 ردونها 7. ها صح مفتوحة منا، ما فيهاش فيهاش les couleurs، لا شابه في الدار تلبس هكا وهكا. وكاين هادو كانوا 11، نكتب لكم وحده، كانوا 14 ردينهم 11. ها هادو كاينين في اكسيون. هادو شابين، هادو هما مفتوحين منا في الزوج وتنجمي دافين، زعما اللي يبغوا البنات اللي يبغوا يلبسوهم راهم دافين. تقاشر هما كانوا 7 ردينهم 4، فيهم 3. هاد الكحلين ها طوال هاد، وهادو هما كانوا 13 ردينهم 9، اللي فيهم 3. هادو تاني فيهم 3. هادو ها هما اللي فيهم 5، كانوا 13 ردينهم، كانوا 13 ردينهم 9، اللي فيهم 5. هاليك البنات ها هما، هادو يكونوا كبار ويعني طوال بزاف. شوفوا البنات، هادو هما اللي دايرين عليهم العروض، زعما عروض خفيفة هنايا في كارفور. راني جيت نهاية الفيديو، مشكورين بزاف، الله يحفظكم. شكرا على الدعم، نتلاقاو في فيديو اخر. انا هاد الصوالح اللي صورتهم لكم دروك غير الحوايج اللي دايرين عليهم عروض خفيفة. دوك نعاود نصور لكم فيديو واحد اخر ونحطها لكم. سلامه.